In the name of Allah, most merciful, most gracious. أهلا وسهلا بكم أعزائي طلاب وطالبات الصف الثالث. اليوم ويانا آخر موضوع قواعدي من اليونت الثالث من الجرامر الخاص باليونت الثالث، وراح ننهي وياه الكورس الأول أو النصف الأول من الكتاب. موضوعنا لهذا اليوم هو comparing present and past with used to. المقارنة ما بين الماضي والحاضر. المقارنة ما بين الماضي والحاضر باستخدام اليوزد تو. أحب أنطي معنى اليوزد تو وحدها. اعتاد على. اعتاد على يعني الشيء متعودين عليه سابقا وهسه تغير، تمام؟ فراح نقارن ما بين شيء كان يصير بالماضي متعودين عليه وهسه بعد ماكو بالمضارع او تغير بالمضارع صار اختلاف. المهم راح نشوف هذا الموضوع من شنو متكون. متكون اولا من comparing المقارنه، وهذا الشيء رجعنا الموضوع اللي اخذناه سابقا المقارنه. المقارنه اخذناها بقاعدتين ونفس هالقاعدتين ويانا هنا، صفه زائد ذان adjective plus than واز تذكرتوهن القاعدتين الخاصه بالمقارنه نفسهم. ارجع اذكركم بالمقارنه وهدفها الرئيسي. المقارنه تستهدف بالشكل الاساس It's focused on adjectives، يعني تركيزها الكلي هاي المقارنة على الصفات. فعند المقارنة يصير شوية تعديل على الصفات، الصفة ما بقيها على حالها أكيد. الصفات تقسم إلى قسمين، صفات ذات مقطع علة واحد، ذات مقطع علة واحد. وراح تقولوا لي ليش أستاذ تقول مقطع علة واحد مو حرف علة واحد مثل ما تشوفون حروف العلة فوق؟ هسه أوضح لكم إياها. وذات أكثر من مقطع علة واحد. طيب الصفات ذات المقطع العلة الواحد عند المقارنة يضاف لها ER نهايتها. سبيل المثال tall taller، مقطع علة واحد اللي هو هذا A صارت taller بإضافة ER. طويل أطول، من أقول طويل يعني قاعد أنطي صفة شيء معين أو شخص، بس من أقول أطول كأنما قاعد أقارن بين شيئين. عصام أطول من علي، علي أطول من عصام، وكذا. ذات أكثر من مقطع علة واحد يعني بها أكثر من حرف علة يضاف قبلها more، مثل ما تشوفون هنا beautiful، وإذا لا تعد ولا تحصى صلوات beautiful، من أجل أقارنها أقول more beautiful، جميل أجمل أو أكثر جمالا. نرجع للتنوين. ليش مقطع محرف؟ ليش مقطع محرف؟ لأن هسه إذا أجينا الكلمة cheap رخيص ايش قد بيها؟ بيها حرفين علة، لكن إذا أجيت أقارنها ايش راح أضيف لها؟ ER لو more؟ ER. لأن إذا أجت حرفين علة متلاصقة ما بينهم حرف صحيح متلاصقة يعتبرون مقطع علة واحد عند المقارنة. المقارنة ترى وحدها دولة، يعني ما أقعد أقيس عليه باقي القواعد. عند المقارنة إذا جت حرفين متلاصقة تعتبر مقطع علة واحد ويضاف لها ER مو مور. أتمنى تركزون على هاي الملاحظة كل زين. ارجعوا وياي هسه موضوعنا الرئيسي اللي هو المقارنة بين الماضي والحاضر. راح تطلع عندي جملتين مرتبطة مع بعضهم بأدوات الربط. بالمناسبة الذان والأز عبارة عن أدوات ربط ما بين الجملتين. فراح تطلع عندي جملة أولى اللي هي البريزنت اللي دائما تحتوي على الإز والآر والآن سواء بالمثبت أو بالمنفي. وراح تطلع عندي جملة ثانية اللي هي جملة الباست الماضي، واليوز تو أنتم حافظيها تروح ويا جملة الماضي. شلون؟ خلينا نجي نشوف القواعد. القاعدة الأولى اللي هي الصفة زائد ذا adjective plus that متكونة من subject فاعل. طبعا هاي القواعد الاثنين للحفظ، القواعد للحفظ. subject الفاعل is و are و am مثبت أو isn't و aren't و am not منفي، plus adjective صفة plus صفة. بالصفة زائد دان مثل ما تذكرون صفة يا إما تأخذ ER أو more على حسب الملاحظات اللي قلناها هنا. على حسب الملاحظات، بها مقطع علة واحد أخلي لها ER، بها أكثر من مقطع أخلي لها more. ذان هاي حافظيها احنا. اجت الجملة الثانية لأن اعتبرت الذان هي أداة الربط بين الجملتين
راح يجيني pronoun ضمير، راح يجيني pronoun ضمير. منين اجيب هذا الضمير؟ هذا الضمير مشتق من الفاعل في الجمله الاولى. يعني اذا لقينا علي شو نخلي هنا؟ هذا درسنا السابق. علي he the life الحياه it مو شي it لانه غير عاقل. الات للحياه والهي العلي وشي السهى حتى لا يروح بالك معي. البروناون بعد البروناون راح اخذ اليوز تو، وهاي انا حافظها على الغير اليوز تو، قلت لكم ويا جمله الماضي ويا جمله الماضي اليوز تو، لانه اكو يوز تو وحدها مضارعه، لكن هنا يوز اعتاد على ان يكون. الفيرب بيس الفعل المجرد، انا كاتبه فيرب بيس بس احفظوه بي، احفظوه بي دائما، خلي بعقلي used to be used to be دائما وابدا لا يتغير ولا يتبدل. بدل الفيرب بيس خلوا بي. راح نشوف مثال. اذا قلت مثلا the houses، شنو معنى the houses؟ البيوت، المنازل او البيوت. البيوت هسه صراحه على قبلنا اسعار غاليه. شنو صفه الغالي بالانجليزي؟ expensive. تمام؟ خليني اشوف expensive كم حرف بيها. expensive كم حرف له؟ 4. 1 2 3 4. شو تخلي له؟ اي ار لو مور. اخلي مور بعقل. the houses الهاوسز جمع مو مفرد يا شباب ويا بنات، انا نسيت ما وضحت. الاز اذا كان الفاعل مفرد، والار اذا كان الفاعل جمع، والام اذا كان الفاعل اي فقط. فهنا بما انه هاوسز منازل بها اس الجمع راح تاخذ ار. راح تاخذ ار. هسه المنازل ايش فيها؟ عندي الصفه expensive، ايش قلنا نخلي لها؟ راح نصير نقول the houses are more expensive than. أداة ربط than. توقف ابدي لي جملة جديدة، لأن هذا pronoun يعني يعتبر جديد. pronoun يعني جديد. than هنا منين أجيب الضمير عندي؟ البروناون منين راح آخذه؟ راح آخذه من الفاعل بالجملة الأولى. the houses عاقل ولا غير عاقل؟ غير عاقل. شنو ضميره؟ it. ضمير غير عاقل it. وبعد الات انا حافظ الكليشه مالتي، الجمله كانما حافظها على الغير used to be. بس تنزل الضمير خلاص اكتب used to be. used to be. صار the houses are more expensive than it used to be. المنازل أصبحت أكثر غلاء مما كانت عليه. إذن هذا الحاضر هذا المضارع غالية كلش. بالماضي تعودنا عليها شنو؟ مو هالغلاء، هاي كانت أرخص، فقلنا the houses are more expensive than it used to be. تمام؟ فهمنا القاعدة الأولى بلال؟ سهلة؟ easy. القاعدة الثانية اللي هي الأز. أنا دائما أقول لهم طلاب وطالبات يعرفون أز صفة مجردة. أز يعني من أقول صفة مجردة إنساني، انسيها، انساها، الإي آر والمور ما أضيفها. إكسبنسيف أبقيها كما هي، تال أبقيها كما هي، مجرد ما أضيفها كل شيء. القاعدة تقول فاعل إز وآر وآم كذلك بها للنفي والإثبات. أز صفة بوحدها مجردة. أز ضمير ويوز تو بي نفس. نقدر نحول الجملة الأولى إلى القاعدة الثانية، يعني يجيب لكم إياها هاي الجملة أنا أنطيها أو الوزارة ينطيها ويقول rewrite the following sentence باستخدام الأز. أعد صياغة الجملة، هاي الجملة أعد صياغتها باستخدام الأز. يعني القاعدة الثانية مالتها. شلون أعيدها؟ راح نشوف. احتاج الفاعل بالبداية منو؟ the houses.
هنا بالأز النفي هو المفعل. إذا هنا إثبات أحول إلى نفي، إذا هنا نفي أحول إلى إثبات. هنا إثبات حولت إلى نفي. كانت the houses are، إيش راح أقول أني؟ the houses aren't. القاعدة تقول as صفة مجردة as، تمام؟ as الأولى expensive كما هي expensive as. الجملة الثانية ممنوع أحد يعمل. إذا طلبوا فيش تحويل من it used to be تنزل كما هي، فقط التعديل بالجملة الأولى راح أقول it used to be. نقراها the houses aren't as expensive as it used to be. المنازل ليست غالية كما في السابق. هنا انعكست ترى. هنا هسه رخيصة وكانت شنو؟ غالية. هسه رخيصة وكانت غالية بالجملة الأولى، هسه غالية وكانت رخيصة. أتمنى تكونون فهمتوها. راح نكتب الأمثلة الوزارية الثلاثة اللي جاية بالسنوات السابقة. وقف التصوير نكتبها ونرجع نحلها للطلاب إن شاء الله. رجعنا وياكم أعزائي الطلاب والطالبات. المثالين الوزارية اللي جاية بالسنتين السابقة على هذا الموضوع جاية على شكل اختيارات. ما جايبين شغلة التحويل، جايبينها على شكل اختيارات، لكن جدا مهمة ترى التحويل وممكن أيضا تجي بهاي السنة. جايبين بالمثال الأول كاتبين حلة، مدينة الحلة is greener than it. greener يعني أكثر خضارا than it. used ولا used to ولا used to be. هذا كلش easy. أنا من القاعدة أعرف حلة is greener than it بين used to be حسب القاعدة، حسب ما قلت لكم تحفظوها على الغير. used to be فراح يكون الاختيار هنا used to be، لأن لازم بالقاعدة اكو verb base. المثال الثاني يقول life isn't as، هنا قاعدة as easier ولا easy ولا easiest as it used to be. هنا يريد الاختيار هنا الصفة الادجكتيف بالاز اضيف الى اي ار لو مور. اللي يقول اي ار كفختين واللي يقول مور ثلاث كفخات، لانه هاي از الصفة مالتها تكون مجرد. لا تفضحوني انا شدوا حيل. ايزير ولا ايزي ولا ايزيست يا بلال؟ ايزي يعني قلنا مجرد. از القاعدة تكون مالتها الصفة مجردة. اتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس. راح ينزل لكم هذا الفيديو ان شاء الله اليوم، انشر لكم اياه واحدد لكم امتحان باليونت كامل. واي شيء عندكم ما فاهمين مراجعه تريدون اعيد الدرس راسلوني ودزولي وانا حاضر ان شاء الله. حياكم.